كانت الزراعة في مصر القديمة تمر بعدة مراحل بعد أن تنسحب مياه الفيضان من الأرض إلى نهر النيل. ويمكن تلخيص عملية الزراعة في مصر القديمة في العسق والحرث. يقوم الفلاح بعسق الأرض بالفأس وحرثها بمحاريس تجرها السيران. ثم بذر البذور. يقوم الفلاح ببذر البذور وإطلاق الأغنام لتغريزها بأرجلها في التربة. ثم الحصاد. فينتظر الفلاح حتى ينضج المحصول ويقوم بعملية الحصاد وجمعه في شباك أو وضعه في شكل حزم لنقله. ثم التخزين. يقوم الفلاح بعملية تزرية الحبوب وغربلتها وتسجيل مقدار المحصول وتخزينه في صوامع لحفظه. بالنسبة للمحاصيل الزراعية، فقد كانت مصر تشتهر في هذه الفترة بزراعة أصناف كثيرة من الحبوب والنباتات والخضروات، مثل الفول والعدس والذرة والحلبة والخيار والبصل والخس. ومن الفواكه التين والعنب والنبق والجميز والبلح. والمحاصيل الزيتية مثل السمسم والخروع، كما بدأت زراعة الزيتون منذ الأسرة الثامنة عشر، ولكنه كان نادرا دائما. كذلك كانت بمصر حدائق للزهور ممتدة من الذوق المصري القديم الذي أحب باقات الزهور وأكاليلها. وتوجد صور ملونة لهذه الباقات والأكاليل مرسومة على أرضيات القصور. ومن تلك الزهور أزهار اللوتس وأزهار الغلال الزرقاء، وكذلك النباتات المعروفة باللقاح، وكان يعتبرون ثماره رمزا للحب. وهناك أيضا نباتات برية تنمو على ضفاف النيل وفي الصحراء، من أعشاب الكرفس والريزومات، مما يستعمل إما في طهي الطعام أو في العطور والبرد. ونباتات الزينة مثل اللبلاب والسوسن، ونباتات الصباغة والنباتات الطبية مثل شجرة التربنتين. استخدم المصري القديم الشادوف في الزراعة، وهي آلة تستخدم لنقل المياه للمناطق البعيدة عن الفيضان. وبواسطة الشادوف استطاع المصري القديم زراعة أكثر من محصول في العام الواحد. وهنا ظهرت عبقرية المصري القديم. كما اهتم المزارعين بتربية الأبقار والأغنام، واستفاد المزارعين من الحيوانات في أعمال الحقل والنقل، كما استفاد من جلودها ولحومها وصوفها وشعرها. اهتم بتربية الطيور مثل البط والحمام والأوز. كما اهتموا أيضا بتربية النحل. لقد كان المصري القديم يؤمن بوجود إله أعظم، وقد كانت الزراعة لها شأنها ولها من ذلك الإله العظيم. وهم كانوا يرعون شؤون الزراعة، ومنهم أوزوريس إله الزراعة والخضرة والبعث المرتبط بفيضان النيل، وزوجته إيزيس رمز الوفاء لزوجها ورمز الفلاحة المصرية والسحر والجمال. والآلهة سيخت إله الحقول واسمها مرسوم على رأسها، وهي تحمل مائدة قرابين عليها البيض والطيور وزهرة اللوتس، وأسفلها زهور اللوتس والسمك. والإله إيزيس وإله الحبوب نب، وله أيضا رسومات، فتراه متوجا بسنابل القمح ويحمل في يديه حزمتين من القمح. وإله فيضان النيل حابي، ونشاهده وهو يحمل مائدة القرابين التي بها خيرات الحقل ونهر النيل. كما نرى نقوشا ورسوما له وهو يوحد القطرين الصعيد والدلتا.